سلام يا الامورات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا ça va. Alors انا راني ça va الحمد لله، ان شاء الله تكونوا ça va مع رمضان. Alors صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. Alors اليوم جبت لكم وصفه خفيفة ظريفة ديروها في وقفه نص ساعة وانتم درتوها. Alors هنايا واش عندي؟ نجيبوا هنايا ثلاث حبات باذنجان يكونوا متوسطين ولا زوج حبات كبار، قطعوهم هكا، غسلوهم مليح مليح مليح، قطعوهم هكا يكونوا هكا طوال. جيبوا سنيوه تاعكم ديروا فيها papier cuisson، الا ما كانش عندكم ولا ما كانش متواجد ديروا زيت شوية la farine، وجيبوا هذاك الباذنجان تاعكم ديروه في السنيوه كيما راه موضح امامكم، ديروه هكا بالطول باش يجي شباب، parce que كي ديروه صغير كي شغل شوية ما تجيش عنده هذيك la forme شابه كيما كي ديروه طويل. Voilà كيما راكم تشوفوا هكا بهذه الطريقة. الا ما كانش عندكم papier cuisson ديروا الزيت وديروا la farine وديروه هو، voilà، وديروا له هكا الزيت من الفوق، دخلوه لل four، كي تشوفوه طاب من تحت تشعلوا له ال four من الفوق، voilà، حتى يدي هذه التحميره، parce que هو ليه ليه يطيب ما يقعدش بزاف. Alors غير يطيب لكم من تحت والفوق نحوه خرجوه. تكونوا صانعين la farce، la farce اختيارية اللي حبيتوها، الحشوه كيما تحبوا، دجاج، escalope، viande hachée، تحبوا les fromages، تحبوا كيما تحبوا نتوما. انايا درت هنايا شوية طرشي، شوية طوماطيش، شوية فروماج هكذا، شوية بصل، قليتهم كاع مليح مليح ودرتهم، درت شوية les épices ايا و عمرت هنايا هذوك واسمهم الباذنجان تاعي. Alors قبل ما نعمرو هنايا فارسيتهم كامل هكا بالفرشيطه ولا جيبوا مغرفه ولا هكا، ديروهم كامل هكا حفره في الوسط، voilà، باش ديروا هذيك الحشوه كامل. Alors شوفوا وصفه سهلة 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 بزاف كيما هي ما كاش. Alors وعمرو كامل هذاك الباذنجان نتاعكم بهذيك الحشوه كيما راكم تشوفوا، تجيكم بزاف شابه. ثلاث حبات راح يكفوا ويوفوا تاكلوا كامل و يجيكم هذاك هو. ولا كانت عندكم عرضه ولا باينة باللي تزيدوا في la quantité. Voilà هنايا درت كامل هذيك الحشوه راه فيها الفخاماج، انا درت هكا قطعه فخاماج مع الحشوه، وانتم حبيتوا ديروا حبيتوا ما ديروش كيما تحبوا نتوما، اختيارية. وهنايا بعد ما عمرت كامل السكالوب plutôt الباذنجان تاعي عمرتو كامل وفارسيتو، هنايا نروحو نجيبو fromage râpé، bien sûr ديرو كامل fromage râpé فوق الباذنجان نتاعكم. Alors هنا كلشي راه طايب، تسمى كي ديروا ال fromage râpé تدخلوه برك باش يدي هذيك التحميره ويذوب هذاك ال fromage، c'est tout. وصفه ولا اروع، بزاف شابه عليكم ولا تجربوها، تجي بزاف هايلة وتجي بزاف بنينه وتجي ولا اروع ولا اروع ولا اروع. هنايا ها ال fromage râpé تاعي ديروا شوية شوية كامل فوق الباذنجان نتاعكم كيما راكم تشوفوا امامكم. يا اختي ولا كان عندك الفخاماج كثري يا اختي كثري، يجيكم البنه الله الله كيما على بالكم. الفخاماج كي تزيدوه في الحاجة تجي بزاف بنينه. Voilà كيما راكم تشوفوا هكا ندخلوه للفوق قد ما يذوب لنا le fromage، c'est tout، parce que كلش راه طايب، باذنجان طايب، الحشوه طايبه، alors غير الفخاماج برك اللي يذوب لنا. ودخلوه لل four غير من الفوق، شعلوا له غير الفوق تحت لالا. شوفوا هنا كيفاش يجي بزاف شباب. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. Alors احنا لحقنا la fin تاع الفيديو، خلوا لي j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، نموت عليكم، فعلوا الجرس وصحة فطوركم حبيباتي، bye bye.